كتقسموا العجين ديالكم، فكتضيفوا فيه شوية ديال الزيت بلديه وشوية ديال الزيت اولا الزيت نباتيه، وكتشكلوها بهذه الطريقة وكتحطوها في الطاوه ديالكم حتى كتخمر. ومن بعد كتسخنوا الفران مزيان وكتشرطوا لهاد الباكيطات اولا الكوميرات، كتشرطوا ليهم الوجه ديالهم وكتدخلوهم للفران يطيبوا بحال الطريقة ديال الخبز العادي. فهنايا غادي نرجعوا للوبيا بعد ما طابت وصفيتها. غادي ندوز باش نحضر الشرموله اللي فيها البصله والقزبور ومعدنوس مطيشه والثومه، هادشي على حسب يعني الكمية اللي غادي ديروا. وفيه طريفات ديال اللحم، ما كنتوش غديروا طريفات ديال اللحم فماشي ضروري. بالنسبة للعطريه درت معلقه ديال البزار ومعلقة ديال السكنجبير ومعلقة ديال الخرقوم ومعلقة ديال الملحة والزيت نباتيه. بالنسبة لهاد المكعبات البنات ديال النسمه، فانا اللي كنحضرهم في الدار، ان شاء الله غادي نشاركهم معكم في شي فيديو. فكنضيفهم عوض دوك المكعبات ديال راكم عارفين اللي كيتباعوا.